اخوتنا العزيزه على حب الله والوطن تريد تنظفين البيت، طلعين السطل والشامبو مال التنظيف والماسحه، بس بعد ما راح تكملين هذا الفيديو بعد ما راح تستخدمين لا ماسحه ولا سطل. شوفوا هذه التجربه، ضفنا بيض بالسمان وكاتشب وهذه السوالف على الزوليه، وشوفوا شلون راح تتنظف بهذه الغساله الايطاليه اللي بيها ضمان سنه. شوفوا السحب مالتها والتنظيف، وبنفس الوقت بيها تنشيف للزوالي، وبنفس الوقت بيها مسحات للارضيه، تنظف الارضيه وتغسلها، وبيها خرطوم لتنظيف الاثاث. ضمان سنه، سعرها 155، 5000 توصيل، ورقمنا قدامكم راسل.